بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. أن هذا أخونا بعث لنا فيديو عنده مشكلة في سيارة النقل نتاعو الخفيف. هذه سيارة نقل عنده مشكلة فيها، كونها فيها صوت ما عرفوش منين. نشوفوه مع بعض، نسمعوه مع بعضنا ونعملوا له تحليل إن شاء الله يكون على أيدينا، يكون يلقى الحل. السلام عليكم. ديت اول ما بندور السياره، خد بالك هي سياره كبيره هي اول ما بندور السياره بنسمع الصوت ده، والصوت بيستمر على طول ما بيقطعش. الكلام ده منذ شهر تقريبا. اوكي، هنبدأ بقى ايه، هي دي الماكينة ديت. الصوت ده مستمر على طول ما بيقطعش. مش عارفين الصوت من ايه. هنعملها زيت بتحس ان الجسم بتاع المحرك بيرشح الزيت كده. الجسم بتاع المحرك بيرشح الزيت. فده الصوت الى الان. ادي السيارة من تحت اهيت. الصوت ده مستمر منذ شهر تقريبا. قبل كده ما كانش فيه صوت خالص، صوت المحرك العادي يعني. بنستعملها يعني يوميا، بنستخدمها بنمشي بيها. هو الأخ اللي كان بيستخدمه كان بيقول لي يعني هو بقاله شهر الصوت ده، وبيستخدمه كل يوم حوالي 100 كيلو، بيمشي 100 كيلو في اليوم. بس طبعا أنا لما جبتها ما مشيتش بيها لسه يعني. ولو مشيت بيها كده يعني في مشكلة يعني لو مشيت بيها بس مش هستخدمها كتير يعني. حاجات بسيطة هنعمل بيها شوية حاجات كده يعني. لو مشينا بيها شوية مثلا كل يوم مثلا 20 كيلو أو 30 كيلو مثلا، في مشكلة مثلا المشكلة ممكن فيها تفيدني في أي لحظة ولا كده. نفس الموتور نفسه، بس في تكتيكات، في حاجات كده مش مظبطة يعني. فنقدر نعالج الموضوع ده يعني معالجة كده بسيطة كده، ولا لازم عايزة فك يعني محرك، عايز يفك من الداخل وكده.
فيدني في الموضوع ده، ما في حل ولا حاجة. وشكرا جزيلا. تو بعد ما سمعنا الصوت اللي عنده نعملوا تحليل ونشوفوا مع بعضنا كيفاش نجموا نعاونوه. هو هذا الموتور اللي عنده، الموتور هذا اللي عنده انه هو سوزي. الموتور هذا يعني موتور عادي، ما فيش يعني تعقيدات كبيرة. الصوت هذا ما حكيناش هو كيفاش صار له بالضبط، لأن الصوت مش واضح في الفيديو، لأن المفروض الإنسان بعد ما يسمعنا الصوت المحرك ولا صوت الحاجة اللي عنده يوقف الموتور اللي عنده أو يوقف سيارته ويحكي لنا الحكاية وحدها من غير صوت الموتور باش نفهمه. عموما الصوت هذا ينجم يكون صوت من التكهات أو من الكلبيتير أو من الأربراكم، وينجم يكون بيل، يعني يكون نقول احنا كولي بيل، يعني يكون عامل بيل اللي هي يعني في وسط الموتور الداخل، اللي هي هذه بيلة، يعني نسموها بيل. هذه هنا إذا كان هي وسعت من هنا تولي تعمل الصوت هذاك، سموها كولي بيل، يعني عملت مشكلة في البيل. هذه ساعات الكوسينين متاعها أو الخشور متاعها يفسدوا يعملوا الصوت هذاك. كيفاش نعرفوا نفرقوا ما بين الصوت اللي هو متاع البيلة هذه وإلا متاع التكهات؟ مش نوريكم تعملوا عملية بسيطة وسهلة وما فيهاش تعقيد. طبعا قلنا هذا هو المحرك متاعه، هو المحرك متاعه طبعا 4 سلندر، وكل سلندر فيها بخاخ انجكتير، يعني هذا يسموه بخاخ انجكتير. الانجكتير هذه طبعا هو اللي يضخ الديزل فوق البيستون، وطبعا الديزل يتحرق بالانفجار، مش بالكهرباء كما البنزينة، يعني بالتنسال، يعني بالشرارة، لا، الديزل يعني يتحرق بالانفجار. شو نعملوا تو احنا هنا؟ بنجيبوا نحو واحدة من التيبات هذوما نفكوها كما هكا، نخلوها من غير تيب، نحو التيب على جنب، ونجول راس التيب هذا بعد ما نفكوه ونحطوا فيه مسمار، نحطوا فيه حاجة كما هكا، المسمار هذا نحطوا فيه مسمار كما هذا. المسمار هذا إذا كان هو يعني نشوفوا مسمار نختاره على قد الخرم أو المكان متاع خروج المازوت، نحطوا مسمار كما هذا، نقصوها على حسب الطول اللي حاجتنا به. إذا كان تخلي الكل عادي مش مشكلة، خليه زي ما هو، بعد ما باش نحيه. وكان ما تدخلش نقص منه الطول، نقص منه بكلاب الطول اللي حش به، نقص الطرف اللي حش به، ونجي لراس الجعبة وندخلها في راس الجعبة ونربط عليه. نعملها على 4، كل مرة نعمل واحدة ونخدم الموتور، نشوف كان الصوت مازال موجود، نسكر هذا، نرجع هذا مكانه ونمشي للآخر، وهكذا نكملهم 4. إذا كان الصوت في واحد منهم وفاه ما عادش فما صوت إلا قليل جدا، معناتها المشكل في البستم هذاك اللي هو عامل بيل أو التكهات متاعه بايظ. هذا حاجة خاطر هذه عملية سهلة ونعملها على برا، ما فيها شيء، مش صعوبة، نجم نفكهم يعني التيبات هذوما، ندز هكا شوية التالي، نحط المسمار وعاود نرجع، ندز التالي ونحط المسمار وعاود نرجع، ناخذ التالي شوي نحط المسمار وعاود نرجع، وهكذا ال4 كل واحد نعمله وحده. كانت تغير الصوت في واحدة منهم، معناتها فما في الأولى أو الثانية أو الثالثة أو الرابعة فما المشكلة هو غادي. المرحلة الثانية نفكوا القطاع متاع التكهات هذه، نلقوا هنا نقطة التكهات، فما نوع فيهم بسورات، هذا كيشوف البسورات ولا الأربراكام، وإذا كان فيه تكهات زي ما هذه يشوفهم، أنا يحركها بصبعه، يشوف أنا منهم اللي تكون فيها حركة أكثر. احتمال ما يكونش فما حركة، خاطر الأربراكام يكون متاكل، هذه التكهات ما يتاكلوش. مثلا العصفور هذا ما يتاكلش، نسموه احنا عصفور، أو الكلبيتير ما يتاكلش. ممكن يكون الأربراكام هو اللي هذا يعني ممسوح شوية، الكامة متاعه اللي هي الحدبة متاعه اتاكلت، يعني ولت معاش تعطي نفس اللي باش تعطيه كيما أختها. مثل هذه، شفتوها هذه كيش محفرة، تحفرت أو اتاكلت أو تمسحت،
تولي ما عادش عندها كاميرا، تولي تضرب هنا تكسر، تكتك، تبدا تكتك على البوسوار او او على التكهات. هذا اذا كان عنده هو بوسوار تلقاها في بوسوار، اذا كان ما عندوش بوسوار تلقاها في التكهات نفسها، تلقاها في هذا تلقاها متكل، هذا تلقاها من هنا محفر. هذا زاد كيف يعملها. هذه وقتها يشوف هو ينجم يفك الوحده ينجم يفك هذه كامله بالعصا نتاعها، شادينها بورنات هذه البورنات نتاعها، فكها كامله وشوفها عصفور، شوفها واحد، شوفها تكهات كل واحده وحدها، شوفها وشوف مكانها في الاربع رقم يكون متاكل ولا لا مكانها. اذا كان فما اشكاليه هي الفوق موجوده في الكلاس هنا، باش يلقاها وباش يعرفها ويفهم، باش يلقاها محفره مثل هذه كمثلا وقت بعد ما يفك من فوق منها التكهات تبان الاربع رقم. اذا كان فما حاجه تحت منها تبان تلقاها محفره كما هذا. شفتوها هنا كيف محفره؟ هذه مثلا عاديه مش محفره، هذه مش محفره، هذه مش محفره، هذه محفره. شفتوها؟ هذه تعمل الصوت هذاك اللي هو نسمعوا فيه في المحرك نتاعه هو. ينجم يفكها كامله كما هذه، خرجها لبرا ويشوفهم واحد يعني ما غير ما يقعد يشوف فيهم كل واحده وحدها، لا يفكها كامله ويقلبها يطل عليها ويشوف الاماكن نتاعها محفره ولا لا، يشوف الاماكن هذوما محفرين ولا لا. كان يلقاهم محفرين، المحفر يغيره ويشوف مكانه في الاربع رقم اذا كان محفر ولا لا. اذا كان حتى في الاربع رقم محفر لازم يغير حتى الاربع رقم معه، ما كانش ترجع نفس الحكايه. كان يحب يغير كل قطعه اللي يلقاها على جهه يغيرها وحدها، يغير وحدها. يحب يغيرهم 8 يغير 8، هكا يغيرهم كلهم 8 مثلا، لان هذه كتاب محفره تقدر يعني من هذا كله من المشكل نتاع الزيت. يعني تلقى الزيت قديم برشا يقعد يمشي بالزيت يعني اكثر من اللازم، يتحفر الوحدات هذوما يولي ما عادش يزيت، ما عادش يقريس بكذا، ما عادش يعني يعطي مفعوله. لان صوته الاصلي مش هذاك، صوته الاصلي نسمعكم منه شويه باش تعرفوه. وان شاء الله يستفاد خونا اللي بعثنا الفيديو هذا من الموضوع هذا، ويكون الحل يعني قريب للواقع ويلقى نتيجه. واذا كان لقى نتيجه يخبرنا ويعلمنا، يقول ان شاء الله يعني تكون النتيجه يعني ايجابيه ان شاء الله تنفعكم حالكم هيك. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.